بدك تعرفي ليش كل مرة بتفتحي قلبك لشخص وتطمني له وتقولي خلص هيدا هو، بتلاقيه خيبلك أملك، كسر لك قلبك، أو فجأة هيك اختفى من حياتك، وبعدين بتقولي يلعن أبو الحب سنين وأنا قلبي بدي قفله وارمي المفتاح بالبحر. يا صديقتي، أنا حابة أقول لك إنه هيدول الأشخاص اللي عم تلتقي فيهم هن مجرد سعاة بريد مسخرين من رب العالمين يوصلوا لك رسالة. هيدي الرسالة، هيدي المشاعر اللي عم بتحسيها اليوم، الخيبة، الانكسار، الحزن، الغضب، هيدول المشاعر اللي عم تحسيهم هن مش مشاعرك، هن مشاعر طفلتك الداخلية اللي محتاجة انك تبلشي تشتغلي على تشفيها، تبلشي ترجعي تتواصلي معها علشان تبطل هي مستلمة التحكم بحياتك. مش كل ما يظهر شخص بدها تتمسك فيه وتتشعلق فيه وهيدا الشخص يحس بالخوف وبالخنقة ويهرب ويفلسع. اشتغلي على طفلتك الداخلية وصدقيني هيدي الأنماط ما رح تعود تنعاد بحياتك.